القسم السادس، المدرسة ديالي فاطمة الفهريه، نيابة انفا، الدار البيضاء الكبرى. كنا شاركنا في عده مهرجانات وربحنا ووفقنا سيدي ربي توصلنا لهذا المكان اللي هو مدينة الداخلة. هي واحد المدينة عزيزه علينا، مدينة صحراويه من بين المدن اللي عزيزه علينا وفيها مناظر خلابة، وهي مدينة سياحية وكتعجبنا بزاف. وحنايا دابا في دار الثقافة درنا المسرحية ديالنا وكنتمناو من الله توفقوا. الدور ديالي في المسرحية هو العقل اللي كيصلح ما بين الحواس الخمس اللي كيكونوا مخاصمين، كل واحد كيدعي بانه الاجمل وانه الافضل، ولكن انا كنقول لهم بلي كلنا بحال بحال، والشعار ديالنا هو في وحدتنا قوة وفي تفرقنا هو نتعاون نتضامن.